في الدار. اش كتعاود؟ مزيان. مرحبا والدي. كتاكل؟ التغميره ديال اللحم وبطاطا. تهود لك يا ربي هينه. المهم انا جبرتيني كاينه في واحد البلاصه، ما عرفتش واش كتعرفها ولا لا. مشيتي للعمره؟ مشيتي في الطياره؟ لا، مشيت للسعوديه. فين؟ ما تقوليهاش. كيفاش بصح؟ كيفاش بصح؟ علاش ما قلتيش ليا؟ اخي ما بغيتش تعمل لي réduction، بغيت نسوربريزيك. انت دابا قلتي لي صاحبتي الله. والله ما بغيت، قلت انا باغية نحس بهذه الفرحة اللي كتحس بها دابا. الله يرحمه. ولكن احسن حاجة مخدم معاك الناس ما كيخونوش الامانه. مرحبا بيا.